السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ جيناكم فيديو جديد وحلقة جديدة ان شاء الله تعجبكم. اليوم واخيرا واخيرا سوينا البيت. شوفوا ها منها، يعني اذا تريد تشمس، يعني تشوف شمس هاي البيت، شوفوا ها يعني ممتاز. يعني دير بالكم تشوفونه لان جميل شوي جميل، لا حد يقلدني، امزح معكم امزح. البيت واخيرا سويته، تعبني عليه 5 ساعات، 5 ساعات. كرهني كرهني ماينكرافت كلها، كرهني اياها. البيت تريدون تشوفونه؟ مستعدين؟ مستعدين؟ ترى هذا هو البيت، 5 ساعات. ما عليكم من هذا ال dirt، هذا ال dirt كنت جالس اسوي يعني السطحية مالته. هذا وين، شوفوا هاي منها، حددته بال cobblestone. شوفوا، خل نروح نشوفه من مكان بعيد شوية. هالبيت تقريبا، بس dirt شوية مخربة، لازم اخر لين تعبت، كرهني ماينكرافت، حتى ما قدرت تلزيق. شجر خلصت ما عدا هذا الابيض، باقي بس الابيض، لانه حتى قمت ازرع هنا شوية، راح ابدي ازرع لان ما عندي شجر. هسه نقول بسم الله، ندخل البيت. الاغراض ما دخلتها، عندي سبب. شكلت شوية، شوف هاي دخوله من هنا حيصير هيك، يعني حيصير حتى الشمع ما عندي، ها منه هيك يعني، والشمع ما عليكم ما راح تعدل عليه. شوفوا هاي هنا التواليت، اعزكم الله، هاي هنا اخليها هيك كشكل كشكل. هنا المطبخ، ما نخلي اغراض بالصناديق، ها ما نخلي بس cobblestone. ونسيت حتى اخلي cobblestone، اقصد ايش، crafting table خليته هنا بس، وما خليت افران هنا. هذه ثلاجة اذا تريد تاخذ صفة يعني من عندها، امزح معاكم، هيك شكل ثلاجة. يعني تريدون تعرفون تسووها؟ لحظة خلينا نفلشها عشان اعلمكم كيف تسوون مثل هاي. هسه شوفوا، حتى هاي مو تسوي لك مكعبين من صوف او snow، بس snow ماكو، ما موجود. نخليه هنا الباب، شوفوا راح تصير لي ورا ما وهذا هنا المخزن ما كملته، ان شاء الله اسوي وياكم لان تعبني، كرهت ماينكرافت من بسببه. هسه نروح نشوف الطابق الثاني، ان شاء الله يعجبكم. الطابق الثاني، هذا الطابق هنا انا هسه بعد ما معدل عليه، لازم هنا اخلي سريرين لي والاحمد، ان شاء الله يجي مصطفى ويانا ان شاء الله. هاي من هنا، لحظة شوي، اذا شفتوهم خارب شكل البيت صدق زعلني هذا. هاي من اواخر ان شاء الله بعد الفيديو. بس اقتراحاتكم على المخزن، يعني يا خشب تنصحوني استخدم، انطوني خشب انا عشان استخدمه، يا خشب يعني انتوا يا هو اللي يعجبكم. ها شوفوا يا خشب، يعني شوية هنا ضوء مزعج، ها هنا لين خلي هذا هنا. كيف جوه؟ خلصت الكاب شو اسمه بكاكسين حديد يعني عشان نرتب هالغرفة. ها كان فيديو اليوم، ان شاء الله يعجبكم، انطوني اقتراحاتكم، لا تنسون تقولوا لي يا خشب تريدونه. هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله يعجبكم. تحياتي مع علي، تحياتكم كان معاكم علي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.